Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير على خير يا ربي في احوال جيده. مرحبا بكم في القناه ديالي. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم واحد الكرومب ديال التفاح كيجي روعه. نقدروا نقدموا لكم ان ديسير ultra gourmand en même temps croustillant, recette classique française simple et très facile à réaliser. C'est parti pour la recette. باش نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. On va commencer pour préparer la pâte à crumble. Pour la réalisation, j'aurai besoin باش نحضروا هاد لابا ديال الكرومبل غادي نحتاجو هنايا لا فارين 100 غرام، وغادي نحتاجو كذلك لا سكر كلاص 100 غرام، عندي كذلك 100 غرام ديال لو بور، وعندي تقريبا 40 غرام ديال بودر داموند، وعندي ان بو دو اروم دو فاني. بالنسبه للحشوه ديال التفاح اللي غادي نحتاج هنايا عندي 4 بوم، عندي تقريبا 25 غرام ديال السكر سمول، عندي واحد جو دو سيترون، وعندي لا بودر دو كانيل. ندوزو اول حاجه نخدمو لا بات كرامبل. اول حاجه غادي نبدا اون فا كومونسي بور ميلونجي هاد لا فارين. جاجوت لا فارين، غادي نضيف كذلك سكر سمول، غنضيف البودر داموند، وغادي نزيد جاجوت لو بور، غادي ندير واحد قريصه ديال الملحه، غنزيد واحد شويه ديال لاغوم دو فاني. تقدروا تستعملوا بودر دو فاني ولا ساشي ديال الفاني، هذيك بقات اختياريه كتعطي واحد النسمه زوينه لهاد لاباط صافي. et je vais malaxer avec mes doigts. غادي نخدم بهاد الطريقه هذه كما كتشوفوا معايا حتى نحصل على واحد لاباط صابلي. كنخدم ديما غير بهاد الرؤوس ديال الاصابع. عرفتي ديك لاغوم ديال الفاني عطي واحد الريحه زاله. هاد السائله كتكون احسن. نتوما تقدروا ديروا لي متوفر عندكم فاني دو سكر ولا بودر صافي. وانا كنخدم بهاد الطريقه حتى كنحصل على عجينه مرمله بات صافي jusqu'à obtenir une pâte bien lisse bien homogène. انا دابا من بعد ملي ساليت التفاح ديالي كله، دابا غادي ندوز باش نضيف هاد العناصر. هنا غادي ندير لو جي دو سيترون. هاد جو دو سيترون كنديرو باش ما يكيكحش ليا التفاح ديالي. غادي نضيف سكر سمول، هادوما فاش غادي نعسل هاد التفاح ديالي. وهنا غنضيف لو كانيل اون بودر. صافي كنزيد ديك المكونات. صافي دابا غادي ندوز باش ندير هادشي تكراميليزا ليا فواحد المقيله. خليكم معايا. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا انا دابا الكريمه ديالي كتذوب بهذا الشكل هذا. صافي انا غادي ندير داك التفاح ديالي
غادي نخليه شحال ديال الزبيده هاد كراميليزي. صافي انا غنخليه بحال هكا حتى يتعسل ليا التفاح مزيان، حتى نحصل على واحد اللون ذهبي جوسكا اوبتونير اون بات على واحد الخليط يكون ذهبي بيان كولوري، اون كولور بيان كولوري. صافي ورجعوا نتلاقاو. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ملي داك التفاح ديالي تعسل ليا عطاني واحد لا كولور بيان دوغي كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. صافي دابا غادي ندوز باش نعمر دوك الليمون اللي غادي ندخل الفران. انا ديجا سخنت الفران على 180 درجه بريشوفي لو فور 180. دابا غادي ندوز ان شاء الله باش نعمر هذوك الطاقه اللي غادي نستعمل فيهم هاد الكرومبل. كتشوفوا معايا اول حاجه غادي نعمر هادو بحال هكا على هذا الشكل هذا. تقدروا نتوما تخدموا ديما يكونوا مسدودين، انا اختاريت ندير هادو ملي كيعجبني هذا الشكل هذا. صافي كنبدا نعمر فيهم على هذا الشكل هذا. اول الطبقه الاولى غادي نوضعوا هذا التفاح هذا. تشوفوني هذا الديسير كيجي غزال الصراحه، كيجي روعه، غير جربوه. صافي كنبقى مستمره بنفس الطريقه. صافي نكمل كاع هاد لي فون ديال لي طارت. وهنا بالنسبه للطبقه الثانيه غادي نعمر بها هاد لاباط اللي حضرت ديال الصابلي، هي باش غادي نعمر دوك الطبقه الفوقانيه. غادي ندير لها هاد الشكل هذا. وانا غنبقى مستمره بحال هكا حتى كنكمل كاع هاد الليمون. صافي غادي ندير لها هاد الشكل هذا. كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ملي كملت العماره ديال دوك الليمون كيجيو على هاد الشكل هذا. دابا غادي ندخلهم في الفران يطيبوا ليا تقريبا واحد 15 دقيقه. هذا الكرومبل ما كيحتاجش الوقت بزاف في الطياب، يعني دغيا كيحضر بسرعه. ورجعوا نتلاقاو باش نشوفوا الطبق النهائي. كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو الطبق النهائي. هذا هو الدريساج اللي درت من بعد ملي طاب لي دوك الكرومبل ديالي. زوقته على هذا الشكل هذا، درت ليه دوك حبيبات خطوط الشوكولا ودرت ليه هاد لو ديفالي. فهاد الزين كيبقى اختيار، تقدروا ديروا داكشي اللي متوفر عندكم او تقدروا تقدموه غير بحال هكا. انا قدمته على الشكل هذا. جات واحد الطبقه مقرمشه، فريمون واحد لاباط كتجي مقرمشه ديك لاباط صابلي كيجي غزال، واحد المذاق لذيذ، واحد طبقه تري كروستيون. تيقوني غير جربوه راه كيجي روعه. نتمنى تكون وصل لي اليوم نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش اشتراك بالقناه وتفعيل الجرس وخليوا لي كومونتير ولايكات. وان شاء الله انا غادي نخلي لكم مقاطع مضبوطه في صندوق الوصف. نتلاقاو في فيديو جديد. نهاركم مبروك. تهلاو لي في رياض.